الا سولتيني مقدما هاد ال game شحال النسبة ديال ما خاصكش تلعبها وتبعد منها، غنقول لك game كفس من Free Fire. Oh my God! هادشي الصراحة بحد ذاته يخليك ما تتقربش ليها كاع. المهم غنفصلو، غنعطيو les détails علاش ما خاصكش تقرب من هاد ال game ولا تتفرج فيها، فهمتي؟ بعد هرب هرب وتشوف شوراك. اول حاجة story، فهمتي؟ دايرة بحال شي مسلسل ديال الدراما مغربي. ولد خالت هذا مات، ولد عمتو تعصب بغا يقتل اللي قتل ولد خالته، لقاو بلي ولد خالته اودي راه عنده بنت. واحد شي story محرتكه والشرك. علاش اي game جديدة خاص يكونوا فيها الالوان ولا الشرك بالله؟ تخيل هادو هربوا في الشرك بالله لدرجة ان كاينه الهه الملحة. بزاف اصاحبي، ما كاين واخا تكون في الطواليت ما تفكرش في هاد الفكرة يعني. وال story الصراحة حامضه، ماشي مثلا الا كنتي مشرك وما مسوقش، واخا الا كنتي مشرك ما عرفتش كدير عندي هنايا. المهم ما كنتي ما مسوقش لداك الشيء تا باش تتبع مع story حامضه. وال gameplay داير بحال اي game ديال الانيم، نفس الحوايج كيتعاودوا. واحد عنده سميتو النار، واحد البرق، نفس المهارات كيتعاودوا، نفس ال caractère، فهمتي؟ داكشي فهمتي؟ اي game تلقى فيها نفس الحوايج اللي كاينين في Genshin، game شوية الجرافيك فيها طالع وصافي، يعني هادشي هو اللي spécial فيها. وتا الجرافيك راه تقلب شوية راه تلقى game نفس الجرافيك. اصلا الشركة مقاده 6000 game نفس ال gameplay، ما عرفتش القصة واش نفس. المهم كاملين قداتهم pack وما عاد خرجتهم في عامين، خرجت شي ثلاثة les games. كيفاش بغيتي هاد ال games يكونوا story و gameplay؟ ما بلا ما والو حق الله. وين قلت شي واحد يسولني يقول لنا وحنا مالنا، فهمتي؟ شكون اللي اصلا كيلعب Genshin في المغرب؟ الصراحة راه كنت كنعرف Genshin من 2020 وفهمتي، وفيا ما اول فيديو نصبح عليها هي، ولكن كنقول اودي ما كيلعبها حتى واحد في المغرب، يعني ما محتاجاش. وهاد الفيديو درتو بالضبط في هاد الايام حيت كنت كنتسركل واحد النهار في التكاتيك، يطلع لي واحد الدريه جالسة، فهمتي، دير فيديوهات على Genshin، شي تخربيقات بحال هكا، دوك الايديتات الصص ديال ال caractère ديال Genshin. هادشي علاش ما غاديش نسكت، ما غاديش نتسنى ساعة تنتشر ال game عندنا. واخا هاني هاد الفيديو ان شاء الله ما كرهتش ودي يوصل غير يشوفوها 20 واحد، فهمتي؟ البركة 20 واحد يبعد من هاد ال game راه مزيانه، خاصة حنا ما عندناش ديك التحفظ على les games. واحد God of War شتيها حتى واحد عندنا في المغرب ما شكا ولا قال شد الشير حتى كلشي ساكت. راه هذا هو اللي تيخلع عندنا في المغرب، ما عندناش التحفظ وتا السمع البصري عندنا معاقة. وثاني اكبر حاجة تقد تبعدك على هاد ال game ولا انت ما تبقاش تحداها هي ال community. الا جيت نلخص لكم ال community في جملة نقول لك بحال الا قديتي كنافه ديال دبي وبلاص ما دير الكنافه درتي السفه، وبلاص ما دير pistache جاتي كاك. واحد ال community كيدير هو معاق فكريا، عرفتي؟ راه شي ما احتاجيش زعما نتعمق ولا شي حاجه. دخلت غير ال X بقيت هاكا نقلب هكا شوية، direct كيطلعوا لك، ما تكتبها كاين شنو يطلعوا لك، ما محتاج زعما تبدا تقلب وتقلب وتقلب باش تلقى. ها واحد التصويره. Here we go again. ها واحد تويتر ملخص ديال هذه هي. يا عيال، انا اموت في شيء اسمه بنات الصغار كذا، عمر 3 سنوات، 4 سنوات، 5 سنوات. ها واحد تويتر واحد اخر هاك هاك. راه بزاف هاد ال community معفن، مع اللي كيقصروها معترفين بهذا الشيء، عارفين بان ال community ديال Genshin معفنه بزاف، و Genshin اصلا براسها تقريبا كتشجع على هذا الشيء. دايرة لك كاركتيرات صغار، ديك ال plan ديال عندهم 1000 عام. هادشي راه اصلا sus. Oh, زعما كيخليهم 1000 عام باش زعما فهمتي يبرروا داك الاعاقة الذهنية اللي فيهم، كما كان كيدير صاحب مستر بيست. راه هادشي راه بزاف اصاحبي. الصراحة نتمنى هاد الفيديو هذا ينتشر غا واحد شويه، فهمتي، يشوفوه غا 10 الناس، شي حاجة بحال هكا، راه غنكون فرحان. الناس الاولين اللي شافوا الفيديو، شي شي تخربيقه، commenter شي حاجه، دير like، فهمتي، ماشي على ودي انا، باش ننتشر الفيديو شوية وبنادم يشوفو ويبعد من هذا المرض. Peace.